سلام البنات، اهلا بكم في القناه تاعنا المتواضعه، ونرحبوا بليزابوني تاعنا الجداد ونقول لكم صحه عيدكم ا تو الموند. اليوم رانا رايحين نديرو ان غراتان تاع لي بات. فيه لي بات باسكو سي لا ماكاروني اللي رايحين نديرو، البصل والطرشي تاعنا تاع الوان والبلون دو داند وديت الفرomage. نقدروا نستعملوا نيمبورط كال فروماج ولا كريم فريش. ندو مقله نرمو فيها شويه زيت ولا زبده على حسب الاذواق، ما نديروش بزاف. نرمو فيها البلون دو داند تاعنا باش يتقلى. نديروها نار قويه باش يسخن بو دوغي. ونشد مقله اخرى ندير فيها شويه تاع الزيت وندير فيها البصل تاعنا المقطع، نديروه يتحمس. ونقدروا نديرو في لا ميم بوال. انا برك نبغي نسيباري لا فيوند على البصل. وهنا ندير الملح في لا فيوند، نديرو لي زيبيس تاعنا ونديرو دو كوري، الكركم، ونزيد له فلفل الكحل. كل واحد يدير لي زيبيس اللي يحبها. انا جام بيان لو كوري يجي مليح. ونخلطو نخلوه يتقلى بيان. وهاو البصل تاعنا وسيرو يتقلى تو دوسمون. ابري نشدو البصل نخلطوه مع لو بلون دو داند تاعنا ونخلطو الخليط تاعنا مليح حتى ينسجم، ونخلوه يتقلى بيان كوم يلفو. ونشد المقله تاعي اللي قلت فيها البصل نرمي فيها هذاك الطرشي تاع لي كولور. انا هذا الطرشي نشريه كي يكون دي بروموسيون ولا يكون با شير، ونقطعو ونديرو ديريكتومون في الكونجيلاتور. مي كي نطيبو يطلق شويه تاع الماء، هذاك الماء نصفي هذا البوافرون تاعنا، داك الماء نخليه نستعملو ابري. دونك تشوفوا الاستعمال تاعو من بعد. هاو هذاك الماء اللي نحيته من البوافرون ندير فيه 2 حبات تاع البيض، نديروها لاصوص تاعنا تاع لا كريم فريش، ونديرو كلكو كوير تاع لا كريم فريش او بيان لا كريم ليكيد، une petite bouteille تاع لا كريم ليكيد. وندو هذا الفرomage لو بارميزان اللي يمد ان غو هايل بور لي بات. ونخلطو الخليط تاعنا بلا فرشات بيان كوم يلفو باش يجي خليط منسجم. ونديرو فيه لي زيبيس على حسب الذوق. انا درت له فلفل الكحل يوطونك درت لي زيبيس في لا فيوند وملحتهم صافي جو راجوت با. نولو لا فيوند تاعنا نخلطوه بيان. وهاو الطرشي تاعنا بيان تقلنا، نخلطو كلش ابري الانتيريور. هذا الطريقه انا نديرها اون بلو جيم بيان نقلي كل حاجه وحدها بور موا سي ميو. مي ابري كل واحد على حسب الذوق تاعو، اللي يحب يخلط كلش في لا ميم بوال باغي سي لا ميم شوز. مي انا جو تروف يتقلى ميو يطيب ميو. ابري نشدو لي بات اللي كانوا غلاو ديجا ونرموهم في ديك لا كريم فريش ولي زو ولي زيبيس اللي درنا ولي فرomage. نقدروا نزيدو فيه وسي لا فاش كيري، فرانشمون نديرو نيمبورط كال فرomage اللي عندنا باسكو سا دون ان غو لي بات. ونخلطوا الخليط تاعنا بيان. هاد لا فيديو درتها لكم البنات باسكو كنت مقبل دايره ان لايف، سقساتني وحده كيفاش ندير مي بات على كريم فريش، قلت بوركوا با يلا جو بارطاج مع البنات معكم الوصفه هذه اللي درتها اليوم بور سو سوار. نخلطوا كامل دوك لي بات مع ديك لا كريم فريش و لي زيبيس تاعنا وكامل.
ابري ندو ان بلاطو اللي يدخل للفوغ ونفرغوا فيه لي بات تاعنا مع داك الخليط. ولي بات ما يجوش ناشفين باسكو طون لي بات كي نديروهم في الفوغ يجوا ناشفين، هذا نو. عجل فيه درت له بزاف لا كريم فريش ما يجيش ناشف. وهذيك لا بتيت صوص تاع لي بوافرون اللي قاعده تما. ابري نقطع له لي فرomاج اللي عندي. كيما قلت لكم تقدروا ديروا فيه نيمبورط كال فرomاج. انا هذا الفرomاج يلفون بيان راني درتو. سينو نقدروا نديروا فرomاج اللي ندير في الهامبرغر نيمبورط في لي كروك مسيو نيمبورط كال فرomاج نقطعوه من الفوق. ميم كيما قلت لكم قبيله لا فاش كيري اوسي نيمبورط كال فرomاج. ابري ندو لا بوال تاعنا اللي فيها لي بلون دو دند مع لي بوافرون تاعنا والبصل ونفرغوا الخليط تاعنا من الفوق. نديروها ان بو بارتو. وفي هذا الاونه كنا بريباريت ديجا الكرويير تاعي. انا نشري دي مورسو ونرحيه اشاك فوا. هاو كيش يخرج لنا كي نديرو كلش من الفوق. ابري هذه المرحله نشدو الكرويير ونديروه من الفوق. هاو نديرو بارتو نديرو une bonne couche. و طونك كلش بريسك طايب نديروه في الفوغ pendant 20 minutes à 30 minutes ça dépend les fours. l'essentiel يتحمر لنا برك من الفوق باسكو كلش طايب بريسك ابار الفرomاج اللي لازم يتقري un petit peu من الفوق. وكي نخرجوه تشوفوا فرانشمون جا تحفه رائع. ديجا كلاوه من قبل ما نصورو. فرانشمون يتي ترو بون. ونقول لكم ميرسي للمشاهدات تاعكم وشكرا للمتتبعين تاعنا. ميرسي.